غدوه. كانوا كروشو غدوه ان شاء الله، دعيت عليكم. كروشو في الحجرة. ها هيا مراد مليحة اليوم، ارواح. هاي 50 عام مراد زيد وياك. ايه هنا نبيع عليك، انا رخيص نبيع والشعب ياكل. بس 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 مراد هاك مع الله انت. زيد شوي حل شو مراد 12. يا ربي بسم الله. هاي سلعة فريكشة وبنينة ويسموها ستردينا. نبيعوا للشعب 50 عام كاع الناس تاكل. اه والله كاع ياكلوا. ارحموا خاوتكم راكم تبيعوا ستردين، ارحموا ارحموا ارحموا. قاعد نموت. c'est bon زوج لحقت. مشكلة نشوف ما نحو. شوف شحال هذا من بعد خلي 110. شحال درت انا درت؟ توحشناك عمي موح، السلام عليكم، يومك مبارك. انا بيت وحشتكم. هذه غيبة عمي موح. هم يسلموا عليك من خنشلة. ناس خنشلة جزاكم الله ربي يخليكم. خاوتنا السلام عليكم. انا والله غير نبغي نقصر مع خاوتي وسيدي شوية. درت problème روحي، انا درت problème روحي ماشي حبابنا نقصروا معاهم وخلصت معاهم وخلصت حقهم. كيف تجي دير live كاع بصح كاين الناس 129. والله غير ماذا بيا نخدم مع زينيتك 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 نحكوا مع الشعب واش دير. ايوا 130. ما كاينش اللي بينا. بلال عمي قال لك ما يصبرش، قال لك بلال عمي موح ما يصبرش على عديانو. لا عمي موح الله يبارك. والله ما عندي العديان، والله ما عندي العديان. يساوي فاميلا نقصروا ونضحكوا ونغلط كلشي رخيص. غلط اشر ما هابط خير الطالع خويا، نبقى هابط 50 عام خويا حاجة شابه. سردين ب l'anchois خويا، l'anchois مخلطه في حاجة هايلة كاع. انا عندي قوة سردين على الزوالي نموت ناكلو ودعونا ربي سبحانه. هو سيدنا شاب هذاك. ربي يعاونك عمي موح، تحياتنا من مازونه. ناس مازونه تحياتي. ناس معسكر. ها ناس بالسكره كاملين. رانا نضحكوا ونبيعوا كي داير غير عليكم. روح شوف غلطنا مع الناس. نعطيك باش ترجع لي. عطيني تشوف 30، عطيني هذاك الصرف. عطيني هذاك الصرف كاع نعطيك. ايه هسه هكذا قصرنا معاكم ونضحكوا وعلى كل حال نحي من عليا ونزلحوا عليكم ونقصروا عليكم. شحال تخسر؟ اطلق تخكوك فيها غير صغيرة. اطلق شوف عامل هذيك. ديما الحوت صح. كاينه اللقطة على الناس كاينه. ربي يعينك عمي موح. ربي يعاوننا كاع. ناس مليانة ما يسلموا عليك، ناس اسبانيا، ناس مليانة تحياتي، ناس البليده، ناس البليده complet وناس السعيديه، ناس السعيديه. قال لك واحد، قال لك ريحت شوية عمي موح باش يتسرح الصوت ديالك. لا والله غير الصوت ماشي خسارة كي ان شاء الله. هذا السردين في خاطر ناس البرمة، ناس حسين مسعود تاكل السردين الخيرات. ناس حسين مسعود ناس البرمة. هاو اللي يعرف بلادنا، انا ما نعرفش بلادي. هذا حبيبي ولد بلادي والله غير بلادي والله ما نعرفها، عيب علينا. شي مغنم واحد قال لك خصني كبده تاع سبادون عمي موح. ولا عندك شوف، ولا عندك مرض grave grave، اروح اعطيك. اروح. ولا عندك مرض grave تجي عندي كاع. خونا شيم غانم. هكذا ولا عندك مرض grave هم والديك. هاي السلام عليكم. قال خير. ولا عندك مرض grave روح تدي. ولا ما عندكش مرض grave ما تجيش عندي كاع. ولا عندك ترى عندك امك مريضه روح اعطي خويا. ناس الغاية يسلموا عليك. خلي ياكل ربي طالع رقاص. خويا ابراهيم لاباس. هكذا. خوتنا كاع اللي بيشوفوا. مبارك عمي موح، رمي على ظهرك حياة استمر من بلاد. انا يكون سيدي رخيص نخدم مع خوتي ديالكم 50000. ولا كتبيعوا الماء السردين، شيلوا السردين من عين بنيان، طاطبه، القليعه، بوسماعيل، لكن الحوت رخيص. هكذا شيدو رخيص، شيدو 800، شيدو 900، شيدو 700، شيدو 650، شيدو كاع الاسواق. كونوا اسمع، الدنيا ماشي غير دراهم دراهم دراهم، شوية رحم على والديك. يوسف قال لك جماعتي يسلموا عليك كاع. شكون يوسف؟ يوسف هني وليد يوسف تاع جرمان. إيه؟ صاحب عبدو. خويا يوسف هو اللي غادي يقول خوتي حنا رانا جاي عيد وجاينا عيد مبارك كاع اخوت ان شاء الله ربي كاع يعيدوا. ولا كيف جا العيد؟ طونه ما كاش. ما هو الطونه هذا ننصحكم لله، الطونه تقطع قدامك شري. هذه نصيحة لربي، ماشي نصيحة انا كي تشوف واحد يقطع حبط قدامك شري. الطون راه هم يسلموا عليك من المشريه. ناس مشريه كاش كيفاش عندكم ملاح ولا ماشي ملاح؟ هكذا انا غير حق العيد نبدا نقول لك كيفاش غاليين او كذا وكذا او كذا وكذا. كيفاش ماشي غالي، اللي يعرف كيفاش ماشي غالي الكبش. وحنا درناها لروحنا عاودنا. واش قالنا الرسول عليه السلام؟ كي نحترموا روحنا هنا اللحم يهبط بلا مزيد يهبط. كي اللحم تاعنا سيدي احمد جيفي تحياتنا اخويا. كي رجع اللحم تاعنا رخيص ربي طلع هاي جاتنا على شانها صافي. الغلطة راهي منا حنا ماشي. واحد قال لك حتى قالوا تهنينا منك عاود خرجت لهم القصب عمي موح. لا ماشي من القصب، خرج من الصدر، من القصب ما كاينش في الجزائر. نعم هم داروا grillage في كل وخرج ما كاش قصب نحاوه هكذا. انا تنيتو مني ناكل لكم في حقكم انا بصح. لا ماشي هما تهناو منك، اللي يبيعوا كيما انت، اللي يبيعوا كيما انا. دوك انت بغيت تبيع كيما انايا، هاك شريت 700 شريت 900 وشريت 650 وشريت 600 تاع 600 يبقيو عليك 25000 كيلو هكذا، تاع 700 30000، تاع 800 40000، وتاع 900 45000. هاي يبيعوا السردين 100. هيا فهموني بها. لكن تاكلوا شوية وفرحوا شوية دراري صغار، خالي راجل سيدي علي طبوش تحياتنا اخويا. البطاطا راهي دير ويمي. اسلم عليك سيدي علي. سيدي علي خويا تحياتي ليك. الباطمات. تاع الباطمات خويا ليك. بطه يدير ديمي، الدجاجة يدير 28000. قال لك ورينا السلعة، هاي لك السلعة. سلعه في رطاب خويا. السلام عليكم. عمي عبده انا مع خوتنا. سلعه في رطاب. لا فيها وفيها. فيها l'anchois انا نوريهم. شوف فيها l'anchois، فيها السردينه، مرا شاطرة dolmine في الكوشة وطي تاكل. يويو 50 يويو هكذا 50 يا عمرك. انا الله من الناس سيدي ناس الشلف تحياتنا. تحية ناس الشلف وصغار. مهدي قال لك درت لهم contre خطه عمي موح. لا والله والو، كان عندي moral شوية هابط شوية، غلط مع واحد خصنا حوت الشويه. وعلى كل حال ما كاينش والله مازال. مرحبا بكم مصطفى ميمو. راني هنا مع خوتي ناس الحراش فريد زهار تحياتنا. وكثروا مع اصحاب الناس الحراش complet ناس. مرحبا خويا بلال الله يحفظكم ويسلمكم مصداقية وقل صافي. سيدي احمد جيبي بلا خويا. انا مع الشعب نقصروا وناكلوا ونضحكوا مع بعضنا بعض. يويو كاين عين دفله عندك. كاين 44 عين دفله 40000 هكا ازدتش هكا 40000 هي 40000 هكذا. صافي رانا نخدموا معاكم ونقصروا. انا والله ماني دايرها باش نخدم الدراما نصور الدراما هذه. انا بغيت نترشق، عندي بزاف ترشق، بغيت نترشق. ما شاء الله نبيعوها يا ربي، نبيعوها غدوه في فامي، طلبوا ربي يدي غدوه في فامي. اذا دارت الخير كيما اليوم. مادام يكون الخير مادام تهبط، حنا ماذا بينا ناكلوا كاع الشعب. هكذا ماذا بينا الشعب كاع ياكل، واللي ما عندناش خويا نروح على طول ماشي نهضروا هذا تاع بالسلام. كيلو السردين يويو عندك 10000. كيلو السردين ماشي ما يخلطش، ما يبقاش الكرش يروح وحنا نروحوا. صافي ماذا بينا ناكلوا حاجة مليحة ونقصروا مع خاوتنا. صافي قطروا هذا خيمة طون، ضرب هذا فني خيمة طون، غير طون طون طون. هذا فني راهم يقطروا شابه، فني دراري صغار غراين صغار ياكلوا سردين. السردين خليكم المقلي، خليكم المقلي. السردين ضربوه ماشي لولادكم، مقلي الزيت وكاع يضركم ويضر ولادكم. ساكن مشوي ما يضركم والو، مشوي في الطاجين تاع اللي دير فيه اختي اللي دير فيه الحرشه، عاود يقلبي على ظهره يطيب لك زيت مشوي normal، ماشي problème. انا ما عندكمش. واحد قال لك انا حاب نجي نعيد عندك من المستغانم، هو جيب معاك الكبش بلا كبش غير ما كان تجي. هاي روح بالكبش فيه القرون يا اخو، بلا كبش فيه القرون غير ما كان تجي عندك. كبش يكون كبير يكون مزحزح وروح كيما ديك العيد قال لك نجيب لك الفريزه عمي موح شي هذا اللي كان يهضروا بلسانهم بصح ماركيه. عمي موح جيب لك حب الملوك، عمي موح جيب حب الملوك، حب الملوك. انا ماشي باش تجيب لي كذا هضره هضره لازم توفيها، راك تشوف فيها والله ما على بالي. الراجل يقبض منا ماشي من الكرعين، كي تقول هضره لازم. واحد قال لك دير له dédicace الناس مستغانم وناس بسكره. نكمل لك، نكمل مع هذا نعاير هذا مسكين بعد راه دخلنا جهنم ودخلنا. شاكرك دير لي dédicace على الناس مستغانم، مستغانم وبسكره، ناس مستغانم complet وراكم فما صغار وكبار، تحياتي ليكم. وناس بسكره كاع بيكم بناسكم بشعبكم كاع. وصحاب مستغانم عندنا في مسجد بابا تاع ابو هارون، هم عندكم في السلامة كاين la pêcherie وكاين كولومبو، تهبطوا عندهم يعطيكم السردين، يعني يعطيكم السردين بعدكم وين تاكلوا السردين. هم عندكم كاين la pêcherie هذاك تاع خير بابور مولوديه احمر وخضر، وكاين كولومبو هذوك الناس اللي يديروا الخير، طبعا يكرموكم ان شاء الله بربي، يعني يكرموكم. اللي ما عندهش يروح عندهم يعطيهم، يقول لهم محمد بعثني عندك هذا، او يشوف يا la pêcherie، la pêcherie وكاين كولومبو، روحوا فما يعطيكم يكرموكم. dédicace ناس الحراش. شكون؟ ناس الحراش. ناس الحراش خاوتي تحياتي ليكم. ربي يخليكم. ربي يعافيك. انا نبيع solde، نبيع الحوت solde كاع 58 ساعة شابه تشوف. عمي موح عطينا كيلو كيلو. كيلو كيلو اليوم خلاونا هابطين، قال لك ما طلعش كاع اللي هابط. ها صدقه في ال port، يمكن صدق الحوت في ال port قاعد يصدق صدق هذا قبل الله يبارك لنا. ما قالت لي la croix شباب، قالت عطية la croix كيف سمع هذه باطل، مش هذيك la croix قبل تاخذ في ال port. ها الحوت كل باطل شيء اخو، ها الحوت تاعك هذا بالك. ها باباك هاولي كانت كامل sachet لي مليح. مليح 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 هكذا عطية la croix هذاك. شدك la croix بنا صدقوا هنا. واحد قال لك عندي كباش في الجلفه نجيب لك وبالي. جيب لي ولا غير هبط لي. صح حبس حبس، انا نبيع لك، انا صاحبي ونبيع لك. صح انا نبغي نتمشى مع الناس من 4 مليون حتى 5 مليون 6 مليون نشري. انا بلي حاله غالية ونعرف الناس. حاجة شابه جيب لي، انا نبيع خويا. نقعد معاك، كاين عندي الكلاب باد معاك برا ما تخافش كاع. هبط كباشك البوارون نبيع مع خويا. انا باغي شي كاش كباش شابين نربيهم نخليهم عندي هكذا. بيع لي ونشري عليك ناس الجلفه ان شاء الله. نخدموا معاكم، نخدموا معاكم، نخدم معاكم ما يحشمش خدمات. انا نخدم كلش، ما نبيعش غير صوالح المحرمات. نخدم الحوت، طرشي، بطاطا، طوماطي، وين كاين الخبز تاع الدراري نخدم. طالب محمد هذا هضر معاك. انا مع السيد، تحياتنا من برج بوعريريج. ناس البرج خاوتنا، هاكا درنا الخبز هنا، طيبنا الخبز، تحياتي لكم كاع ناس البرج، ناس السطيف العالي، ناس قسنطينه خاوتنا ما ننساوكمش، ناس عنابه، ناس وارن. انا عجبتني حاجة البارح فيكم في الجزيرين، ها حاجة شابه عجبتني البارح. يا سعيد. او خويا سعيد عجبتني حاجة البارح، هذه فرحان استقبال تاع كي جا خوتنا المراكز استقبلناهم استقبال شباب. هذه الصقله ضربنا بها العديان، هذه ضربنا بها العديان، العديان تاعنا كانوا من العديان العرب، اليهود الله ينعلهم، هما الفئة المنعوله. درنا استقبال شباب البارح، فرحنا بهم وخاوتنا المراكز. حاجة plaisir، رجعوني صغير كي يصفقوا عليكم هكا صغاريت. صافي حنا خاوه معليش، نبقاو دائما خاوه ونقولوا لا اله الا الله محمد رسول الله، عندنا نبي واحد وعندنا رب واحد. ان شاء الله بربي يسلك من الاحوال ونولوا السلام ورحمة الله وبركاته. ربي يسلك من الاحوال ونكونوا كاع ملاح. خارج خارج خارج. اوكي اصبر كازي دوك نوريكم خاوتنا.